عايشين بزمن مش عادي، أمور كتيرة بحياتنا عم تتغير، الأيام عم تقطع بسرعة والتحديات عم تكبر. بس مهما كانت الصعوبات كتيرة، كلنا سوا نقدر نعمل فرق. كيف؟ لأحد بنحكي. وضيفة الحلقة الأولى النجمة كارول سماحة. الحرة التي أبت أن تحكم. الأحد بنحكي مع جيسيكا عزار، 10 إلى تلت المساء على MTV. الحب.